السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نوريكم خصوصا الناس اللي هما ما شاء الله بداو كيفاش ينزلوا الرشمه ديالهم. انا باش من نختصر بعد باش ما يجينيش الفيديو طويل، جبت هاد الواجهتين وخيطتهم مع بعضيتهم. ها هما، يعني هاد الواجهة غتخيطوا الكتاف مع بعضيتهم. شوفوا انا غنوريكم، شوفوا ها هو الكتاف غتخيطوه مع بعضيتهم، الواجهتين غتخيطوهم مع بعضيتهم حتى نتاحيت. واللي قادر يعمل خليولات يعمل خليولات، ماشي مشكلة، ولكن الانسان اللي بدا يعمل الخيط والابره يخيط الوجه. هاد الوجه هذا يكون عندي انا الوجه ديالي، والوجه اخر يكون جهة الطابله. يكون فهمتوا دابا هاد الوجه هذا يكون عندي انا الوجه ديالي، يعني في العينين ديالي نشوف انا الوجه ديال الثوب، ونتاحيت يكون الجهة ديال الطابله. من بعد كتجيبوا papier carbone كتفرشوه، حتى هو عنده الطريقة ديالو. هاد papier carbone هاد الوجه ديالو غيكون هو الطابله، وهذا الظهر ديالو غيكون عندي الوجه ديالي. نتوما شفتوا هنا، لا هنا كتعكس الامور. كنجيبوا papier carbone، هاد الوجه غيكون في الوجه ديالي، والظهر ديالو غيكون وجه للطابله. اذا هنا فهمتوا. غنجيبوا حنا الرشمه ديالنا وغادي ننزلوها، غادي ننزلوها. انا اول كنت طرزنا مع بعضيتنا هاد الرشمه هادي في قفطان كبير، ها هو كنا عملناه مع بعضيتنا تبارك الله. راه جوزت معكم وعملنا مراجعه بزاف في هذا القفطان هذا. اذا هنا شاط لي الثوب وفصلت واحد القفطان صغيور بنوته صغيرة. اذا هنا حاولت ما امكن نجيب الرشمات من ديك من هي ونلزلهم. خرجت الرشمه، اذا جبت الرشمه ديالي ونزلتها فوق papier carbone في الوجه، طبيعة الحال في الوجه. هنا كنثبت انا الرشمه ديالي بالخليولات، او ما كنعملهم بالخليولات باش كنشبر الرشمه ديالي وما تحركليش. واما غنشبر شي ثقال، يكون عندي اي حاجة في الدار ثقيلة غادي نلزلها باش ما كتحركش الرشمه. اذا هنا كترشموا الرشمه ديالكم بلا خوف، بلا ما تفتشوا على شي واحد اللي رشمه لكم او لا تخسروا حتى نتوما عاود عليها. يعني كترشم راسك وكتختصر بزاف ديال الحاجات. اذا هذه هي الطريقة اللي تتبعها وما تخافش منها. اذا انا قلت لكم تخيطوا هاد الواجهتين، الوجه اللي عندك وجه لجهة الطابله. هذه كنشرح المرة الثانية، الانسان اللي ما فهمش في الاول يفهم في الثاني. الواجهة ديالي هذا ضد الثوب يكون في وجهي، والوجه اخر يكون الوجه ضد الطابله. papier carbone كذلك الوجه ديال papier carbone يكون الطابله والظهر ديالو يكون عندي في الوجه. لكن في العكس ملي كنجيو للفوق كنعملوا papier carbone الوجه ديال هذا الوجه اللي عندنا والظهر ديالو كنعكسو لتحت. ها هو. اذا كنجيبوا الرشمه ديالنا وكنلزلوها ونثبتوها بالخليولات، ما نخافوا ما والو. اذا هذا هو كيفاش انك تنزل الرشمه ديالك وما تخافش. كنتمنى اني نكون وصلت لكم هذه الطريقة، وربما ماشي ربما وصلتكم واحد بسهولة، يعني ماشي شي حاجة مثلا كنجري فيها ولا كنصرع فيها، يعني باش يعرف الجميع. اذا هنا عملنا هاد الواجهتين، من بعد غادي يجينا الدور ديال الاكمام ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.